تعلم كلمة لا، تعلم أن ترفض خدمة أو شيء إذا لم تكن مقتنع، أو ما تجبر حالك تعمل شيء أنت بتعرف أنه رح يكون كتير صعب عليك، بس كرمال حبك للشخص أو كرمال معزتك للشخص بتقله إيه. لأنه للأسف نحن بعالم في كتير استغلاليين، وفي عالم بتطلب كتير رغم أنه أنت بتقول لها إيه وهي بتكمل، بتقولك يلا اعمل لي هيك واعمل لي هيك واعمل لي هيك واعمل لي هيك. ليش؟ لأنهم ما عندهم احترام لإلك، ما عندهم تقدير، لأنهم أنانيين بطبعهم، نرجسيين، ما بيوقفوا. طالما أنت بتخدمهم رح يكملوا ويكملوا ويكملوا، لأنه في عالم ما بتستحي، استغلاليين بشكل مش طبيعي، مصاصي الدماء، مش بيستحوا بيقول لا هو خدمني مرة مرتين خلص رح اتركه شوي مسكين، لأنه.